أنت شو عم تعمل هون؟ جهاد وقف شوي إذا بتريد، الله يخليك. يلا نقلع من هون. في شي مخبيته؟ لا أمك ما في شي مخبيته. بتمنى ما يكون اللي ببالي. معقولة شك؟ قلت له أنت كمان؟ شو اللي ما بعرفه؟ قل لي شو بهن أمك وهارون؟ احكي. أمين جوربانار، أنا بعشق لديالا. بدك تقوصني لأني بحب ديالا؟ قوص. عشق ودموع، يوميا 6:45 المساء على LBCI.